الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عيدنا صلى علينا بالفرح آت، جنى وطبنا به بكل الأوقات، وفاح ذر الهنا من خير باقات، والأنس فيه تجلى بالمسرات، والأنس فيه تجلى بالمسرات. يا عيد أضحى افتنى بأحلى البشارات، والود عمى الأماكن والبريات، جود الكريم يفيض. مع أن آباكم أنتم خاصة يا ابن عفيف، وأشباكم وأمثالكم من هذه المناطق، من عرفناكم منين؟ منين عرفناكم؟ عرفنا ابن عفيف منين؟ منين عرفناهم؟ عرفناكم من العلم، عرفناكم من الرجولة في آباكم، من المشيخة التي كانوا عليها، ولا هي مشيخة مشيخة كما تسمونها مشيخة، ولكنها مشيخة سلوك، مشيخة علم. وهذا الكلام لما أذكره ما هو إهانة لكم، بل رفع مقدار، لأننا عرفناكم من خلال نجوم. العيد عيد أداء التزاماتي، والصفح والبشر يغمرها لقاءاتي، وزورة الأحباب من مهماتي، وبر أهلي وإخواني وأخواتي، وبر أهلي وإخواني وأخواتي. وفاح عطر الهنا من خير باقاتي، والأنس فيه تجلى بالمسرات، والأنس فيه تجلى بالمسرات. وفيك يا عيد تصفو كل نياتي، أنال فيك مطالبي وغاياتي، ويرسم الحب فيك أسمى آياتي، ليملأ الكون ألوانا بهياتي، ليملأ الكون ألوانا بهياتي. والأنس فيه تجلى بالمسرات. يا للعيد فرحة وابتسامة، عسى الأفراح فينا مستديمة، ومكان الوفا منه علامة، ومكان الوفا منه علامة، يميز بالأحاسيس الرحيمة. ليالي العيد ليالي العيد ليالي العيد فرحة وابتسامة، ليالي العيد رحمة قوم زاور لأرحمك واحضر أنت كابر، ليالي العيد رحمة قوم زاور لأرحمك واحضر أنت كابر، لعلي بشوفتك بس ما تناظر، لعلي بشوفتك بس ما تناظر، وهذا الشرع والعروة السليمة، وهذا الشرع والعروة السليمة. يا للعيد فرحة وابتسامة، عسى الأفراح فينا مستديمة، ومكان الوفا منه علامة، ومكان الوفا منه علامة، يميز بالأحاسيس الرحيمة. ليالي العيد ليالي العيد ليالي العيد فرحة وابتسامة، ويوم العيد